دابا البنات جيت باش نوريكم كيفاش غنستف هاد المنظمات اللي كنت خديت من اكسيون. درت فيهم المعجنات، داكشي ديال القطاني والعطريه. انا الصراحه كنت درتهم في لو ديباغا ديال لا كويزين، مي الديباغا ديال لا كويزين حتى هو باغي ندير فيه تغييرات، باغي نبدل فيه شي حويجات. غادي نديرهم بور لو مومون هنا غير مؤقتا، خصوصا انه ما عنديش بزاف ديال لي بواط. دونك غادي نحاولوا نديرهم في هذا البلاكار هذا اللي جا جوستومون حدا لا غازينيير باش نقدر ندير العطريه. دونك غنستفهم بور لو مومون هنايا. يمكن غتجيني وحده مره وحده، ولكن غندير القدام الاسبقيه الحويجات اللي كنستعملهم، يعني كنعرف راسي غادي نستعملهم هاد الايام وقرابين ليا. سينو من بعد غادي نحاول نشوف، ولا غنحاول نشوف نديرهم في هذا البلاكار هذا اللي فيه جوج ديال البيبان. دونك سا سرا جوست طومبورير، على من بعد نشوف نقاد لو ديباغا ديال لا كويزين باش نديرهم تما، لانني باقايا باغيه نزيد نشري من هاد العلب هادو اللي كنت خديت من اكسيون، لانهم ايرميتيك والصراحه كيحافظوا على الحاجه. جربتهم دابا في لي بات في فلوري. دابا ملي كتسالي ليا شي حاجه كنمشي ديريكتومون وكنشري الاخرى وكنعمرها، ما بقاش عندي داك لو كومول ديال لي ساشي ديال المعجنات. وهذه اول حاجه زوينه، يعني من نهار بديت كنستعمل هاد لي بواط ما بقاوش عندي في لو ديباغا ديال لا كويزين دوك لي كارطون ولي بواط محلولين ولي ساشي ديال المعجنات. دونك دابا لا عرفت مثلا ما عرفتش لي زاريكو بلون اللوبيا البيضاء اللي عرفتها دابا استسالت ليا، كتبقى البواط خاويه، كنعرف راسي اوتوماتيكمون خصني نشريها كنعمرها في بلاصتها. دونك انا هاد الطريقه جاتني سهله بزاف. غادي نوريكم كيفاش غنستفاد الشيء، يا اما في هاد لو بلاكار الا جاوني، يا اما في هذا اللي حداه، وغادي نوريكم النتيجه. دونك بطبيعه الحال البنات راني ديجا مسحت بهاد لي لانجيت هادو، مسحتيني دوزت شويه من الداخل، غادي ندوز من برا. هادو جو بونس دي طاش اللي كانوا ديجا في الخشب. je vais pas forcer. دونك غادي نبدا بالحويجات اللي ما كنستعملش دابا، يعني ما غنستعمل، عارفه راسي ما غاديش نستعملهم بزاف. دونك بور لو مومون جاوني هكا. غادي ندير هنا القطنيه مع بعضياتها حيت كيتامبيلاو، وهنا بقى ليا هاد الروز الابيض غادي نديرو هنا. انا ما عنديش مشكله البنات لانني عارفه لي بواط شنو فيهم، دونك حتى من هنا باين ليا شنو كاين. صافي بالنسبه لي بواط غادي نخليهم هكا البنات. ودابا غادي ندوز العطريه. راني غسلتهم ماشي بزاف، غادي غير نمسحهم، اصلا خصني نعاود نعمرهم. تقادات ليا كاين العطريه اللي تقادات.
دونك تحميره. هذه الملحه الغليظه، البزار، ليمون، وسكين الجبير. لا هاد الكحبه ولا ما تمشي. كاينه هاد القريعه ديال الخل كنديرها هنا، وهذه ديال زيت العود، هاد الخلاص، وهنايا عندي صوص صوجا. فوالا جو بونس بور لو مومون غادي نخليهم هكا. قولوا لي كيفاش جاوكم. وبالنسبه لهاد لانيشه البنات اللي عندي الفوق اللي كتحل هكا، انا جمعتها درت فيها داكشي ديال الفطور القهوه. حساب لي راسي كنت كنصور مي لقيت راسي ما مصوراش. المهم غادي نوريكم كيفاش رتبتها. هي كتحل بهذا الشكل هذا من الفوق، وهنايا درت هذا الكافي فينوا ولا الكابوتشينو اللي يعني كناخذهم دائما. وهنا درت القهوه ديالي. هذاك ليسباس اللي اللور درت فيه، انا غنوريكم درت فيه داكشي اللي ما كنستعملش دائما. هنا الشوكولا وهنا العسل، عرفتش كيبان لكم. هنا الشوكولا اللي كنديرو مع الحليب نيسكويك. هاد لابواط هادي كندير فيها لي غاطو اللي كيكونوا مفتوحين، سي اون بواط غاطو بحال هكا. كان دايره فيها اوريو، دايره فيها اوريو لداخل، يعني هكا ملي كنفتحوا شي غاطو وما كملناش كنديرو هنا اللور. غادي يبان لكم البان ديال البرغر ولي بودوار اللي كندير بهم التيراميسو، نديرهم اللور منين نحتاجهم. هنا هاد لي زوريو ديال الفطور، وهنايا درت لي بواط ديال اتاي. هاد لابواط ديال الخشب، وهاد لابواط هادي ديال الكارطون اللي كنت وريتكم كنت خديتها من لو كلير. والفوق كاينه سبيكولوز اللي كنبغي ندير به لي ديسير درتو هنايا. بلاتي غادي نحاول نجبدهم. التكيه هذه ديال سبيكولوز، وهذه ديال اتاي ليبتون، وهذه لابواط ديالي ديال اتاي اللي كنجمعهم دائما هنايا. ملي كنبغيها كنجبدها وكناخذ اتاي اللي بغيت. باقي بامكاني ندير شي حوايج اللور، يعني الا تقديت هكا شي غاطو ولا شي حاجه عندها علاقه مع الفطور كنديرها هنايا باش كيبقاو منظمين وكنمشي ليهم ديريكتومون. فوالا يعني هادو بعض الافكار ديالي اللي درت لهم في هذا الشكل هذا. كنمشي في الصباح كنمشيو ديريكتومون للحاجه بلا ما يعني بلا ما نرونوا الدنيا. فوالا المهم البنات كما كتشوفوا دابا الفوق كي داير حالته. غادي نحاول نوريكم موسخ. منين درت هاد الاشغال هادي ما نيطويتوش. اليوم غنستعمل معكم هاد البرودوي هذا اللي كنستعملوه في لاغازينيير. الغازينيير ما بقاتش عندي البنات وكيصلح حتى الفوغ هذا. الغازينيير ديال الغاز اولا ديال الضو، هو داير بحال الموس، كترشوه وكتخليه واحد الساعه وكتمسحو كيتحيد كلشي داكشي اللي كاين داخل. هذا كنت لقيته في نوز، مي راه كاين في جميع المحلات التجاريه غير الماركه اللي كتكون مبدله. فوالا نيطويون فوغ اي غري. دونك انا غنحيد هذا غادي نديرو بوحديتو، حتى هو غندير له نفس البرودوي.
préparateur d'ouverture. C'est ce que je veux dire. Sur le côté gauche de la... المهم كما كتشوفوا درت غير من الداخل، من برا غادي نمسحوه عادي بشويه ديال الخل. وغادي نخليه دابا واحد الساعه ونرجع نوريكم النتيجه النهائيه. دابا ما كاملاش الساعه البنات، غادي نيطوييه. كتاخذوا واحد الخرقه تكون غير ماشي فازقه ولكن غير شويه دايرين فيها شويه د الماء، وتهبطوا داك الوسخ بحال هذا اللي لتحت. نحاول نقرب لكم، شوفوا كيتقلع بوحديته، ما غيبان لكمش دابا مع لاموس، مي فاش غنخوي كل شيء عاد غيبان لكم. كما كتشوفوا داك الوسخ حتى داك التفرتيت وداك الشيء اللي طايح. وتقدروا تعاودوا الا ما تحيدش لكم، تقدروا تعاودوا نفس القضيه وتخليه واحد شويه وتعاودوا دوزوا عليه. دونك انا غنكمل بهذه الطريقه. انا حطيت الفوق فوق لو بلون طرافاي لانه جاني شويه عالي. كما كتشوفوا راه تنقى من الداخل مزيان. هذوك لي طاش اللي فيها البنات راهم كانوا فيه. غادي نعاود له مسحه، عاد غادي ندير له البرودوي باش نيطويه من هنا ومن الزاجه. نورمالمون هاد الزاجه هادشي انا الضو ديالو خاص دي تشرجم. هاد الزاجه ديال الباب البنات كتحل من هنايا، مي انا ما غاديش نحلها دابا، خص لي يحلها ليا. غادي نيطويه غير هكا بور لو مومون. بون البنات فينالمون امير عاوني وجي ريوسي باش نحيد هاد اللي كتكون هنايا. نورمالمون لي فور اللي كيكونوا اون كاسترابل كتحيدوا الباب عاد كتحيدوا هادي. انا حيدت غير لي فيس من هنا البنات، جوج ديال لي فيس، وبقيت كنجبد لعندي ودخلت هادو لداخل. بلاتي دخلت هادو لداخل وهي تحيد ليا. دابا غادي نقيها ونقي هادي من الداخل، غادي يولي كيشعل كيشعل كيشعل. بالنسبه للبنات اللي غيسولوني استعملت طورنوفيس بحال هذا. المهم هما ما كيتحلوش دغيا، يعني بقيت كنبرك حتى تحلوا ليا بجوج. دابا غادي نيطوييهم وغادي نمسحوا بشويه ديال الخل باش نعقموا ونرجع نوريكم النتيجه النهائيه. بالنسبه لهاد البليصه ديال الباب البنات كيكون فيها الخبز والتفرتيت كوطونتيج ودوزو به هكا كلشي كيتحيد. راني هبطت يلا حيد داك الوسخ اللي كان هنا، كان عامر بالخبز وداك الشيء ديال الكيك. دابا غادي ناخذ بابي اليو البنات وغندير واحد الطريف هنا باش ملي كندير لي كراطان ولا شي حاجه في هاد لاصوص الا قطرات ما كتوسخش ديك البلاصه التحتانيه. شفتوا بهاد الطريقه البنات غلفتو وكنخليه هنايا دائما باش ملي كطيح الماكله كيبقى داك الوسخ تما. كنبدل غير البابي الو. دابا غادي نيطويي ديك لاكغي اللي كتكون هنا وندخل لاطاط ديالي وصافي. بالنسبه للتحياد ديال الزاجه والتركاب خاصكم شويه ديال الخاطر، حيت انا ما كنتش عارفه لا تكنيك، ما لقيتهاش سوغ انترنيت. لقيت غير بالنسبه لي فوغ اون كاسترابل، ماشي اللي بحال هكا. الاخرين خصكم تحيدوا الباب كامل. انا هنا ما حيدتش الباب، راني شرحت لكم كيفاش. الا بغيتو ديروا هاد القضيه ما ديروهاش دائما. دابا انا درتو اول مره، ما غنعاودها من عام ولا عامين حتى نحس بهذيك الدجاجه الدخلانيه توسخات مزيان. بالنسبه لهاد لاكغي البنات والشوايات ديال الباربيك دائما كنستعمل هاد الجيكس اللي فيها الصابون. غادي يبان لكم هاد الشيء بيض. هادي كناخذها من اكسيون سوب سبونج. هادي خاصه بلي شفتوني ما درتش كاع الماء، حكيت غير بها ودابا غير غنمسح. كتولي كتشعل، ما تصدي ما حتى شي حاجه، غير حكيتها من كاع الجنابات حيدات لي كاع ديك الوسخ اللي كان لاصق فيها. المهم ها هو لومبالاج ديالها البنات. كدير قل من 1 اورو.
صافي كنرجعها لبلاصتها. صافي يا البنات، اللي عندكم شي تساؤل خليوه ليا في التعاليق. دابا غادي نرد الفران بلاصتو المؤقته، وغادي نجمع هاد الروينه اللي عندي فوق البوطاجي فوق البلان طرافاي، وغادي نوجد كسكروت. وهنايا غادي نسد لا فيديو حتى لاستيس وحده اخرى وفيديو وحده اخرى ان شاء الله.